السلام عليكم البنات، كنتمنى انكم تكونوا بخير وبصحه جيده ان شاء الله. اليوم كما كتشوفوا وكيف ما غتشوفوا في العنوان ديال الفيديو انه ما غاديش تكون وصفه، مي اليوم غنديروا لكم فلوق وغادي نمشيو لواحد البلاصه كيبيعوا فيها الاواني زوينه بزاف، كاينه في الولفه سميتها صاغا. غادي نمشي وغادي نوريكم المنتوجات اللي عندهم والاثمنه، ولا شريت شي حاجه غادي نوريها لكم. هي بلاصه زوينه، دونك حنا هنايا في الحي حساني، قرب الحي حساني، قرابين الفردوس. وغادي نوريكم فين كاينه بالضبط هاد البلاصه هادي، غير بقاو معنا. اذا هنا من بعد كتفوتوا المحكمه وكتوصلوا حدا جامعه محمد السادس تاع لا سونتي. دونك هي هادي جامعه محمد السادس، و كتبقاو غاديين على هاد الطريق. فوالا دونك كدوزو من هاد لو بون هذا وكتبقاو غاديين طول. اضطرينا نبدلو الطريق لان كاينين لي طرافو ديال الترام. دونك حنا دخلنا من الزناقي، نتوما ان شاء الله ان فوا توصلوا للفردوس كاين الفيروج الاول، غادي تجيو على اليمين، غادي تزيدوا شويه، من بعد على اليسار كاينه الوئام وكاينه ليداك، قريب تما كاينه صاغا ان شاء الله. حنا دابا قربنا ان شاء الله. راه هي وكاله ام ربيع اللي هي ديال ليداك، وهذا هو الوئام كيتسمى الوئام. دونك هاد الصاغا هي في هاد الجهه، حنا ان شاء الله نوصلوا ليها ونوريوها لكم. بقاو معنا. دونك هنايا بعد ما كتطلعوا على اليداك تاع ام الربيع، هذا هو الاخر تاع شارع الوئام. كتزيدوا القدام كتفوتوا بيم، كتزيدوا القدام فوالا هاد قف وكدوروا على اليمين. فوالا دونك غندوروا من هنا. هاي ادي صاغا، فوالا هي هادي. دونك انا غندخل ليها وغنوريكم شنو عندهم. دونك حنا ستاسيونينا هنا حدا هاد البلاصه، اي صاغا راهي. هادشي ديال لي زانيفرسير، قرعة الماء، هادو الوليدات ديال ايس كوفي، قهوة، لي تيرموس، كلشي كاين. هذا ديال الخبز ديال الكيك. اثمنه فريمون كاين شي حوايج 3 دراهم، 5 دراهم، 4 دراهم. هذا الوليدات الا كنتو غتحطوا لهم هكذا الماكله. ديال الكيك، شوفوا هذا قلب، المقيلات. دونك هنا كاينين البرارد فريمون زوينين، عاوتاني لي ترموس القهوه، لي بلاطو بالخشب باللوينات، الكيسان ديال اتاي، هادو الكغاتان،
دونك هادي شوف 65 درهم. بوكس كديرو فيها لي بونبون لي بغيتو، اللوز، الكركاع، فوالا. هنا كل شيء ديال الخشب. دونك هنا لي بلاطو صغار، هنا اللي كتقدروا تحطوا فيهم تقردوا فيهم، وسي هنا لي بلاطو هادو تقدروا ديروا فيهم لي بيجو ديالكم. هنا المبخرات شوفوا شحال زوينين كيحمقوا. هنا الوريدات بالنسبه لا ديكو. هادو لي طاس وقهوه شوفوا جوج ب 150. كاين اوسي الشميعات اي لي زاكسيسوار. هادو دي فاز الوريدات زوينين. شوفوا هادو شحال زوينين كيحمقوا كلهم بنفس هاد الشكل. لي زاسيت كبار صغار، كيسان ترو. هادو ديال الزعاج زوينين بزاف، ديروا فيهم داكشي ديالكم تخليو في الثلاجه، دايرين 10 درهم. هادو العطريه كلشي هادشي العطريه. العطريه 3 درهم. كلشي هادشي ديال العطريه ديال التوابل. هادشي دايرين 5 درهم. هادو 8، هادو 5 درهم. وهادو ديال الغانجمون دايرين 10 درهم. هادو اوسي كتحطوا فيهم لي باط الروز. هادو اوسي تقدروا ديروا فيهم في الثلاجه وديروا فيهم لي بواسون ديالكم، دايرين 10 درهم. تحطوا فيهم لي كانيت اولا لي صوص. هادشي حتى هو وهادو لي بواط ديال لي بات بحال هكا القهوه كلشي. كاين فيها الاحمر والبيض دايره 7 درهم. هادو اوسي هادو صغار، هادو زوينين عجبوني فريمون، عندهم شي حوايج زوينين. كاينين هادو اللي كيتسدوا هكذا، كاينين هادو لانش بوكس الوليدات اللي عندهم الوليدات الدراري الصغار. دي لانش بوكس زوينين دايرين 13 درهم. وكاين بزاف تاع لي كولور. كاين اوسي الصغار الوليدات اللي باقيين في لا ماتيرنيل اللي باقيين صغار. وكاين الغوز لو بلون لو جون لورانج. هذا الغوز بارد فريمون غوز بيبي. هنا كما قلت لكم قبيله بلاصه تاع لانيفرسير. وهادو ديال المناضه العصير. كاين هادشي تاع البلاستيك. دونك هذا تاع الخضره باش تصفيوها، فيها جوج دايره 10 درهم. كاينه اوسي هادي دايره 8. هادو الخبز بلان دو كولور بلان دو ستيل. كاينين هادو البواطات كبار فريمون كبار دايرين 13 درهم. فوالا هما هادو. وكاينين هادو
صغيورين كيوت زوينين. بغيت نوريكم شي خلطه، شي وصفه، شي حاجه. كاين لي فورم بزاف والاشكال بزاف، كاين الصغار كاين الكبار. بصي هادو ها هما دايرين 4 درهم 4 دراهم. وهادو ديال الرونجمون دايرين 35 درهم 35 درهم. هادو ديال المعلقات والماس فريشطات دايرين 10 دراهم. وهادو الفوقانيين 13 درهم. زوينين براتيك وكبار. هادي بحال فراشه. هادو قريعات الماء صغار الوليدات. هادو كيعجبوني بزاف، كيحمقوني، دايرين 13 درهم. هادو بالنسبه لي بيبي صغيورين ديال الزاج، زوينه بزاف. هادي حتى هي، هادي تاع الماء تري براتيك. هما كاينين تاع الماء بزاف بزاف بزاف. هما هادو تاع لي بيبي تاع الدراري الصغار. اي بي كاينين هادو هاد الكيسان زوينين. هنا كاين واحد لي بلاطو، وهادو تحطو فيهم الماكله فريمون زوينين، حتى الديزاين ديالهم زوين. وكاين اون نوار، كاين فيهم حتى هادو لي بواط صغيورين. هادو فين تحطو الخبز، تحطو الماكله اكسيتيرا. كاين لو بلون ديالهم، هما طباسلات لي بلاطو كاع الانواع تاع لي بلاطو. فوالا دايرين 13 درهم. هادو هاد الخضرين، هادشي بلاستيك. وكاينين طبيصلات، كاينين هادو دايرين 7 دراهم، طبيصلات 5 دراهم. هاد النوع 8. كاين هادو كاملين، كاينين حتى جبانيات. انصيت كاينين هادو بلو بلون وفيهم وريضه. كاينين الكيسان ديالهم اوسي. كاين هاد الستيل. كاين هادو اون كولور دايرين 13 درهم. هادو اوسي شكلهم زوين فريمون، اثمنه مناسبه ولي ديزاين زوينين. الوغ هنايا عندي الحكاكات دايرين 13 درهم. عندي اوسي هذا كتهزو ديال كوباس داير 15 درهم. هادو كلهم لي زوستونسيل ديال الكوزينه. فوالا كلهم كاينين. كاين حتى ديال الكيك ديال الحلوى. كاين هنا باش تحطوا فيهم لي صوص ديالكم، ولا تقدروا ديروا فيهم حتى صوص شوكولا الا كنتو غديروا شي كيك. هادي ديروا فيها صوص شوكولا. هادي الكيتشوب ولا الصوص ديالكم. انسويت هنايا كاين هادو ديال الشوكولات. كاين هادو اللي غتحطوا فيهم لي سيرفيات 10 دراهم. هادشي الرونجمون. كاينه حتى هادي ديال ورق عنب اللي كتصايب الورق عنب اللي كتدورو. كاينه هادي العصاره ديال الحامض. هيا كاين هادو رونجمون. وهنايا داكشي كاع ديال الكوزين. هنا كما قلت لكم هادو ديال الكيك ولا ديال الخبز ولا ديال شي حاجه. فوالا ديال الحليوات 30 درهم.
وهادو عندكم هادو ديال الكيك على شكل ميكي ماوس، وهادو عجبوني بزاف، هادو اللي على شكل قلب تري جولي. اوسي كاين هذا فريمون راه ثقال، دايرين غير 150. وهادو ديال الكاب كيكس دايرين 80 درهم. كاين اوسي هادو بهذا الشكل سيليكون. كاين هادو، كاين عاوتاني هذا الشكل بحال بيتزا تا هو سيليكون. هنا غندوزو شوفوا هاد الكيسان قداش فريمون كبار، وهاد الكيسان حتى هما زوينين. دونك 6 ب 145. من هادو اوسي، هادو حتى هما 6 145 درهم، تري جولي. اي كاينين هادو دايرين 75 درهم، 6 حتى هما باك كامل 6. كاين هادو تاع اتاي، هادو اوسي تاع اتاي، حتى هادو تاع اتاي. اي بحال هاد الشكل هذا، دونك لي طاس صغيورين القهوه بحال ديال تركيا. كاينين هادو اوسي، كاينين حتى هادو تري جولي. اي هادو تسيرفي فيهم لي سالاد الشوا، هادو تاع لي غراتان تاع لي كيش. هادو اوسي ديال السكر، القهوه، اتاي او العطريه. كاين هادو لي سواغي تشيل ديروا الشيبس ديالكم وداكشي ولا الصوص. كاين هذاك الشكل عاوتاني تري جولي. انا كيعجبني هاد الديزاين تري بو. وقيله تاع البانكيك تاع الكريب، لي بول تري بو زوينين. وهنايا عندنا هادشي تاع الدجاج، سمحوا لي على الصداع حيت محل عامر. هادو زوينين تاع الدجاج، شوفوا هادو بحال تاع داكشي تاع تركيا. فوالا كلهم الدجاج. هنا تقدروا ديروا لي باط الروز. عندهم حتى الفران، عندهم هادو ديال بانيني، عندهم هادو، عندهم هادي تاع الكريب تاع البانكيك، عندهم هادي تاع الكفته، هادي باش ديروا لي بات اللي كيصوب لي بات بالعجينه ولا ستيك اولا. عندهم هاد الباتور ميكسور، عندهم هذا ديال العصير، دونك كتطحنوا لي فخوي ديالكم كيخرج هنا. اي عندهم اوسي ليسور، البنات اللي باغي ليسور. عندهم هذه لاسبيراتور تاع الطوموبيل، عندهم ليسور افابور هذا. اي الجريل، عندهم هذا الكيس خلمه باتور. شوفوا الباتور شحال زوين. ايه هادي ديال لي كريب صغار ولا لي بانكيك، كلشي كاين، il y a de tout. ensuite كاين دوزيام ايطاج طلعوا الفوق، دونك هذا هو بروميير ايطاج. اي كتطلعوا الفوق، دونك كاينين هادو السطيلات، كاين هادو الحمام، كاين الكريسات المكه صغار، كاينين هادو، كاين هادو تاع الرونجمون كبار، تاع الوساخ، تاع الحوايج اللي غيمشيو للتصبين. كاين اوسي هادو، كاين هاد الشكل، كاين هادو كبار شويه عليهم عراض. كاين هادو اوسي، كاين هادو ديال الخضره وقيله، كاينين هادو. اي كاين هاد الشيء الكبير. كاين اوسي لي بوبيل، كاين الشطابات، كراطات،
هادي حتى الغبرة، هادو هاد الشطابات كاين العلالق aussi rangement دي بوبيل صغار دي بيغو. كاينين الزريبيات aussi كاينين ديال الحمام بحال هكا، كاينين العلالق، كاينين الميكات تاع لا بوبيل. هاد لي بوبيل زوينين يقدروا يتحطوا غير حدا كلمات اللي كيمسحوا المكياج يلوحوا القطن. هنا كاين اوسي هادو، كاين لورانجمون الكبير، كاين هادو انا عندي بحالها في البيت كتحطوا فيها الكيكس ديالكم حداكم قبل ما تنعسوا، شي حاجه اللي كنتو كتاكلوها، لي شيبس لي شوكولا اي حاجه. دايره 13 درهم 13 درهم. لي بوبيل اوسي كاينه هادي اللي كتجفي بها كيتكب الماء ومن بعد كتجفي كدوزي. كاينين المرايات تاع الحمام، كلشي هادشي تاع الحمام. هادو اوسي دايرين 18. هادو فين في الدوش ديالكم فين تحطوا الشامبوان كلشي. كاين هاد الشكل ب60 وهاد الشكل ب45. هادي ديال سميتو ديال لي زورجونس، تحطوا فيها الدواء ديالكم البيتادين كلشي. طويسات كاين اوسي هادو ديال التيد، حتى حنا عندنا بحالهم هادي كنديرو فيها التيد. فوالا كتحطوا التيد ديالكم كتبداو تهزوه بالمعلقه قبل ما ديروه في لاماشين. دايره 20 غرام، دايره 20 درهم. كاينين هادو كاين فيها الالوان، كاين الاحمر الاخضر الغوز، وكاينه هادي دايره 15 دايره 15 درهم. فوالا لي موشوار كلشي كاين. هادو باش كتمسحوا كلينكس، هذا سيرفيت مان، كاين بابي جينيك، كاين كلشي. هنايا البلاصه فين كاين كاع داكشي تاع التنظيف. دونك كاينين اللي كيغسلوا بهم اللافابو، كاين ديال الفران، كاين سانيكروا، كاين كلشي كاين تاع الماعن، كاين تاع الحوايج اوسي، كلشي كاين هنايا. كاين التيد وبأثمنة فريمون مناسبة، 15 درهم 18 درهم 25 درهم. هذا تاع اليدين 10 دراهم 25 درهم، يعني ما كاينش فوق 25 درهم. هنايا عندنا لي فاليز، كاينين هاد لي فاليز هادو دايرين 250 درهم. كاينين النشاشر اوسي الباغي نشار، كاين هادي ديال المصلوح. فوالا غنجيو هنايا كاينين هادو زوينين بزاف. هانتوما تقدروا تحطوا فيهم سوا الخضره سوا ديروا فيهم داكشي الحمام ديالكم، تحطوها في الحمام تحطوا فيها كاع داكشي اللي كتستخدموا، بابي جينيك كلشي. كاينه بهاد لا كولور كاينه هاد لا كولور كاين لو بلون، كاين حتى لو نوار دايره 60 درهم 60 درهم. وهادو باش كتغسلوا الميعنات لي كولور ديالهم زوينين دايرين 13 درهم. دونك هذا هو ليطاج الثاني اللي كاين. كاينين هادو اوسي ديال لي بيجو، ديروا فيهم سنيسلات ديالكم، ديروا فيهم مكياج ديالكم الاكسترا اللي عندكم اي حاجه. دايرين 59 درهم هادو 49 الصغار. دونك هذا هو دوزيام ايطاج. شوفوا لي كولور، هادشي كله يدخل الفران. دايرين 29 درهم، هادو 30، هادو 25. كاينه هادي اوسي كديروا فيها كاع داكشي ديالكم، دايره 230 درهم. هادو